فجأة سمعوا صوت خطوات قادمة من الممر. لما خرجوا يشوفوا لقاو يونس واقف قدامهم، لكن مظهره كان غريب، عينيه كانت شاحبة وباين عليه التعب. قال لهم بصوت منخفض: واش راكم تعملوا هنا؟ مراد خاف وهرب، لكن كريم قرر يواجهه وقال: يونس واش جرالك؟ الناس قالوا باللي مت. يونس جاوبه: أنا ما زلت حي، لكني محبوس هنا، الروح اللي تكون العيادة ما تسمح ليش نخرج. يونس حكى لأخوه كريم على اللعنة اللي مربوطة بالعيادة، وقالوا روح أحد المرضى اللي مات على يد الدكتور منصور هي السبب. الروح هذيك ما راح ترتاح حتى تنتقم من كل شخص يحاول يفتح العيادة. كريم التفت لآخر الممر وقال: واش لازم نعمل حتى نوقف اللعنة؟ يونس شاف في كريم وقال: لازم تروح للقبو اللي تحت العيادة وتحرق الملفات القديمة اللي فيها أسرار الدكتور منصور.